السلام عليكم الخوت، كي صبحتوا مزيان المغاربة كاملين؟ تحياتي. هذا الفيديو ان شاء الله درتو باش نوريكم واحد المفارقة كبيرة بين الجمهور ديال المغرب مع الجمهور ديال الجزائر. واحد اش غنقول لكم، غتشوفوا واحد الفرق كبير. نتوما كتشوفوا دابا كيفاش المغاربة كيفاش كيشطحوا مع الجمهور ديال البرازيل في واحد الاتجاه كبير، فرحانين كيضحكوا كيشطحوا مع بعضياتهم. كنشوفوا واحد الفرحة. شفنا كيفاش دازت المباراه، كيفاش اللاعبين كيتسالموا مع بعضياتهم، كيفاش الروح الرياضية الكبيرة لا بين اللاعبين لا بين الجمهور. يعني هذه ثقافة، هذه اللي بزاف الشعوب ما تعرفوهاش. بالنسبة للفيديو اللي غيكون من وراء هذا غتشوفوا واحد الفرق كبير. ما عرفتش علاش هاد الناس ما فهمناش، حنا لحد الان ما فهمناش هاد الناس فين مشاو تيديروا المشاكل. علاش ماشي بحال كاع العرب؟ العرب الحمد لله جميع الدول العربية كيمشيو الجمهور ديالهم كيشجع، تشجيع حضاري، كيخليو البصمة ديالهم، لا الجمهور التونسي لا الاماراتي لا القطري لا السعودي لا المصري. الحمد لله جميع الدول العربية، الا هاد الناس هادو فين مشاو كيديروا هاد المشاكل هادو. فين مشاو يديروا المشاكل، مشاو لقطر يديروا المشاكل، جاو المغرب يديروا المشاكل، حتى في امريكا الان تيديروا المشاكل. ما عرفتش فين كاين الخلل، واش هادي تربيتهم، واش هادي ما عرفتش هاد الناس. انتم غتشوفوا حاليا حتى يعني لولا تدخل الامن لكانت غتكون كارثة. يعني جمهور همجي معنى الكلمة، فيما مشاو 1 2 3. لاش اصاحبي، لاش لاش لاش؟ واش ديما كل مرة نتوما نفس المشكل؟ كل مرة نتوما كتشوفوا، شوفوا كيفاش، شوف على حاله، يعني صورة غنية يعني الكلام. حشومة والله صراحة. كنتمناو هاد الناس يرجعوا للرشد ديالهم. مشوهين العرب والله لا حشومة. شوفوا التدخلات ديال كيفاش كي صراحة الصورة فيديو، هاد الفيديو بعدا انا ما عرفتش هاد الناس هادو فين باغيين يوصلوا بهادشي. تحياتي لكم، شكرا.